قلب موازين القوى العالمية، غير قواعد اللعبة الاقتصادية للعشرية القادمة كلها، أدخل المغرب في نادي الكبار وسيجعله ضمن الدول الأغنى عالمياً. جبل كنز بكل معنى الكلمة، لكنه ليس كأي جبل، وكنزه أثمن من كل الكنوز. تابعوا معنا قصة جبل تروبيك في المغرب، ولماذا تستميت إسبانيا لضمه لحدودها وتتسابق الدول الكبرى لبسط سيطرتها عليه. لكن قبل أن نبدأ نذكركم أعزائنا بالاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس، ولمشتركين المخلصين لا تنسوا اللايك والتشجيع وإبداء آرائكم بالتعليقات. جبل تروبيك كنز قلب المعادلة العالمية. بعثة جيولوجية إسبانية بريطانية لسبر أعماق السواحل الجنوبية للمغرب عام 2017 تكتشف كنزاً سيغير تاريخ المغرب، بل وربما تقلب المعادلة الاقتصادية بالعالم كله. جبل بركاني كان نشطاً قبل أزيد من 119 مليون عام على عمق 1000 متر تحت سطح المحيط، تحديداً في موقع السرطان، يبعد أقل من 100 كيلومتر عن سواحل المغرب الجنوبية. قدر الباحثون أن هذا الجبل ينتمي إلى سلسلة جبال بركانية كانت تضمها جزيرة غطتها المياه في الأزمنة الجيولوجية السابقة. كما بين معهد علوم المحيطات والمعهد الهيدروغرافي للبحرية الإسبانيان أن الجبل، واسمه جبل تروبيك، يضم معادن نفيسة مثل الكوبالت والتريليوم، وهما عنصران كيميائيان نادران من المعادن الضرورية في صناعات إلكترونية معقدة مثل صناعة الألواح الشمسية والسيارات الكهربائية والكبسولات المتفجرة. ويدخل معدن الكوبالت أيضاً في مجال تكرير النفط وغيرها من الصناعات العصرية شديدة الأهمية. وبحسب الدراسات فإن جبل تروبيك يضم مخزوناً من التريليوم يبلغ نحو 10% من الاحتياطي العالمي، بينما يكفي مخزونه من الكوبالت لصناعة 270 مليون سيارة كهربائية، أي 54 ضعفاً للعدد المتوافر في العالم أجمع. أما قشرة الجبل فتضم معادن نفيسة أخرى مثل الباريوم والفاناديوم والنيكل والرصاص، ليشكل الجبل بذلك ثروة هائلة أسالت لعاب إسبانيا ودول العالم الكبرى أجمع. عين الكبار على المغرب. تنبه المغرب لأهمية الكنز الثمين الذي كشفه، وإلى المخاطر والأطماع المحدقة بهذا الكنز، خاصة مع تاريخ إسبانيا الاستعماري مع المغاربة، تحديداً مع قصة سبتة ومليلة وغيرها، لتتحرك الدولة المغربية لحماية كنزها الثمين بوضع النقاط على الحروف فيما يتعلق بضبط حدود البلاد. ليقر البرلمان المغربي بعد محاولات عرقلة كبيرة من إسبانيا استمرت نحو عامين كاملين قانوناً رسم فيه حدوده البحرية، أقر نهائياً ورسمياً بعد تصديق الملك محمد السادس عليه في 3 أبريل عام 2020. وفي إطار مساعيه نحو الاستفادة السريعة من كنزه الثمين، اقتنى المغرب سفينة علمية يابانية تم شراؤها بمبلغ 480 مليون درهم مغربي، ما يعادل 54 مليون دولار تقريبا. وأطلق المغاربة عليها اسم الحسين المراكشي، وهي عبارة عن مختبر عائم مجهز بتقنيات قياس المحيطات وسبر أعماقها، إضافة إلى احتوائها على أحدث الوسائل التكنولوجية. ومن المفترض أن تكون السفينة قد باشرت مهامها إبان الموافقة على قانون ترسيم الحدود. كل هذه الخطوات المغربية والتي جعلت المغرب قاب قوسين أو أدنى من أن يقلب موازين القوى الاقتصادية العالمية تسببت بغليان داخل إسبانيا، التي تدرك تماماً قيمة الكنز الذي تخسره وما يشكله من ثروة معدنية ونفطية بحرية هائلة، ليأخذها غضبها إلى ردهات الأمم المتحدة
حيث رفعت طلبا للسماح لها بأن تمدد مساحة الجرف القاري التابع لسلطتها من 200 ميل بحري إلى 350 ميلا، فتضيف بذلك إلى المناطق البحرية الواقعة تحت وصايتها 350 ألف كيلومتر مربع تقريبا. وطبعا المساحة التي تطمح لضمها تشمل المساحة التي يقع جبل تروبيك ضمنها. المغرب واللعب مع الكبار. اكتشاف الجبل وقرارات المغرب لم تحرك أطماع إسبانيا فقط، والتي لطالما راهنت على مصالحها الاستراتيجية في علاقتها مع المملكة المغربية، فأمريكا أيضا المعروفة بالسعي الدائم وراء مصالحها الاستراتيجية حول العالم تحركت للحصول على حصتها من الكنز الثمين، والذي سيشكل قفزة كبيرة في خدمة مصالحها الصناعية والتجارية. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد، فلا بد لروسيا والصين أيضا من الحصول على جزء من الكنز المخفي تحت الماء، وللصين فرصة كبيرة اعتقدت أنها تستطيع اغتنامها، فهي تحتل المرتبة الثالثة في شركاء المغرب التجاريين، تسبقها أمريكا والاتحاد الأوروبي. ولطالما شكل الموقع الجغرافي للمغرب فرصتها الثمينة لتصدير سلعتها. الأطماع في جبل تروبيك لم تقتصر على تلك الدول العظمى، فبريطانيا وألمانيا وفرنسا والهند وكوريا الجنوبية كلها أبدت اهتمامها بالكنز الذي يحويه جبل تروبيك، وبدأت منذ انتشار نبأ اكتشافه سعيها للحصول على حق الاستغلال المشترك فيه مع المغرب، وذلك بعد أن فشل سعيها بداية في التشكيك بأحقية المغرب في بسط سيطرته على الجبل، الذي تعلم كل تلك الدول أنه سيغير قواعد اللعبة الاقتصادية العالمية ويقلب موازين المرحلة القادمة رأسا على عقب. وأنت، هل تعتقد أن جبل تروبيك سيدخل المغرب حقا في نادي الكبار؟ وهل سيستطيع المغاربة حماية كنزهم من كل هؤلاء الطامعين؟